بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. نبداو. السلام عليكم ورحمة الله. نشكروا فريق أولمبي متليلي الشعانبة على هذا الترحاب يا خويا، ما شاء الله. يعني ما وانا في الدار تسمى بدا الترحاب، ما شاء الله والحمد لله رب العالمين. يعني وزدنا تلاقينا بالوجوه النيرة هذه، ان شاء الله ان شاء الله يا ربي نكونوا في حسن الظن الفريق اللي داروا فينا ثقة وتسمى ومضاو معنا عقد. ان شاء الله نطلب ربي سبحانه يوفقنا كاع. وهذا الشيء يسمى الاستقبال والحفاوه، وهذه ماهوش شيء غريب على هذه المنطقة هذه بصفة عامة، وبصفه خاصة على اهل متليلي. ونشكركم يعني جزيل الشكر، يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. ونشكركم ثاني على الثقة الأخ جمال والمسؤولين تاع النادي. وإن شاء الله ربي يوفقنا ونكونوا قد كما يقولوا قد الثقة اللي داروها فينا، ونشرفوا العقد تاعنا اللي مضيناه مع الفريق مع النادي. وما ننساش نبارك النادي هذا الصعود، يعني الصعود ما جاش بالسهل. راني شفت انا شفت شوية les play-offs، كاين مستوى ما شاء الله. هذا يعني دليل على حسن النوايا، الناس اللي حابة تخدم، والحمد لله. تسمى ربي يجازي اللي يخدم، اللي ما يخدمش ربي ما يجازيش. وان شاء الله باذن الله حنا سطرنا اهداف مع النادي، مع رئيس النادي، مع الاخ جمال، اللي هي انه نكونوا فريق مليح ونلعبوا ال maintien ان شاء الله، بتضافر تاع كاع الجهود تاع كاع الناس. انا مانيش وحدي اللي راح نشد l'équipe هذه في ال maintien تاعي انا، وخاصة اللعابة، النادي بصفة كاملة. وان شاء الله ان شاء الله نطلبوا التوفيق من عند ربي سبحانه. وسر النجاح راكم عرفتوه وراكم نجحتوا الحمد لله. تسمى الخطوة الاولى تاع طلعتوا للقسم الممتاز، وان شاء الله تسمى السر الوحيد اللي كاين في هذا الاخر هو العمل. حنا ان شاء الله ربي يوفقنا في الخدمة، واني نشوف ناس ما شاء الله ما شاء الله، ناس دايرين بالفريق هذا، شي يحفز للخدمة، يعطيك حافز، يعطيك دافع باش تخدم. وان شاء الله اليد في اليد والتوفيق ما عند ربي سبحانه وخلاص. ونشكركم بزاف على الترحاب وعلى الثقة اللي درتوها فينا. وان شاء الله يا اخوانا نكونوا في حسن الظن كاع الناس تاع متليلي، ومتليلي معروفين بالجمهور تاعهم. راني شفت شوية، شفت المباراة تاعكم تاع مع غردايه في غردايه، ما شاء الله ربحتوا صاحبي على كل حال، وربي يبارك. وان شاء الله ان شاء الله ال maintien، و maintien يكون مليح باذن الله، باليد في اليد كاع كيما رانا هنايا. ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم.